Donc, حسبت le nombre d'insaturations بهذيك la formule قلنا x plus 1 t moins y moins z sur 2. Donc, de l'application عندي هذه la formule لقيت 3 insaturations. La deuxième question, je vais donner 4 isomères de fonction. La troisième, donner 3 isomères de position. La quatrième, donner 2 isomères de chaîne. Maintenant, nous avons des isomères de fonction, isomères de position, isomères de chaîne. Donc, nous avons la première. Nous avons 4 isomères de fonction. Qui a les isomères de fonction? On a des isomères qui n'ont pas la même fonction, ils ont la même formule brute, mais ils n'ont pas la même fonction. Alors, la première question, je vais calculer le nombre d'insaturations. Je vais calculer le nombre d'insaturations. Je vais calculer le nombre d'insaturations. Pour faire une molécule, une formule brute, il faut respecter deux choses. باش ترسم une molécule organique من هاد لا فورمول خاص تريسبكتي دو شوز تريسبكتي لو نومبر داتوم معناتها تريسبكتي هاد لو نومبر داتوم اللي راه هنا في لا موليكول معناتها تخدم ب 6 اتوم دو كربون تخدم ب 8 اتوم دهيدروجين 1 اتوم دو بروم اتوم دازوت و 2 اتوم دوكسيجين تريسبكتي حاجه واحده اخرى تريسبكتي لو نومبر دانساتوراسيون معناتها تريسبكتي لو نومبر دانساتوراسيون خاص لا موليكول اللي ترسمها دير فيها 3 انساتوراسيون قلت لكم لي انساتوراسيون عندك لو شوا في لي انساتوراسيون قلنا في لي انساتوراسيون قد تكون دوبليزون سي سي قد تكون سي او قد تكون سي ان قد تكون تريبلي دو انساتوراسيون قد تكون تريبليزون معناتها باش ترسم هاد لا موليكول فيها 3 انساتوراسيون عندك لو شوا قد دير 3 دوبليزون سي سي في لا موليكول خاص يجي فيها 3 دوبليزون سي سي هادي اون سوليوشن دونك هادي اون بروبوزيسيون تنجم تخدم بها كاين دوزيام بوسيبيليتي اش تنجم دير سي او دوبليزون وتزيد جوج تاع سي سي قد دخل تريبليزون شدير اون تريبليزون مع 2 انساتوراسيون وتزيد لها اون دوبليزون معناتها لا موليكول خاص يكون فيها 3 انساتوراسيون اوكي هذه هي ليدي نبدا نرسم هاد لا موليكول قلنا فيها سي 6 اش 8 بي ار ان او 2 قلنا ان اي خصني نريسبكتي هاد لو نومبر تاع لي زاتوم ونريسبكتي هادي ان اي ايغال 3 شوف غير تشوف لي 2 اتوم دوكسيجين ماذا بك تسهلها على روحك باسكو هنايا قال لي دوني 4 ايزومير دو فونكسيون افيك لور نومونكلاتور معناتها غادي نوميهم انت ماذا بك دير لي موليكول اللي عندهم كيما نقولوا لا فونكسيون برينسيبال تجي باينه ما تكومبليكيش لي شوز ما ديرش حاجه اون فونكسيون اللي ما كايناش اوكي كاين بزاف لي زيتيديون غير كيما نقولوا يدير دي ليزون اونتر اتوم والمهم يخرج اون فورمول بروت من بعد كيلقى ديفيكولتي باش ينومي هاد لا موليكول ان كونسيل ماذا بك دير دي موليكول اللي تنجم تنوميهم كيفاه كي شوف هاد لا موليكول فيها 2 اتوم دوكسيجين شكون لا فونكسيون اللي فيها 2 اتوم دوكسيجين لا فونكسيون اسيد ماذا بيا نروح نخدم ديريكتومون بلاسيد باش ما نلقاش بروبليم في البريوريتي لا فونكسيون برينسيبال ولا لا فونكسيون سكوندير لاسيد توجور بريوريتير معناتها نبدا نديرها شوف ندير لا فونكسيون اسيد ندير لا فونكسيون اسيد او اش ونروح ندير 6 اتوم دو كربون نروح ندير اون شين اون زيغزاغ شين تاع شين كربوني فيها 6 اتوم دو كربون معناتها 1 هذا 1 2 3 4 5 et 6 donc ندير لا فونكسيون فيها 2 اتوم دوكسيجين وندير نريسبكتي نروح ديريكتومون الكربون كي نكمل مع لا فونكسيون نروح للكربون ندير 6 اتوم دو كربون اوكي هنايا شا كونسوميت الكربون كونسوميت الاكسجين وكونسوميت اون انساتوراسيون معناتها لا فونكسيون اسيد فيها اون انساتوراسيون شحال باقي لي 2 انساتوراسيون نجم نخدم بهم 2 انساتوراسيون اوكي 2 انساتوراسيون قاد ندير 2 دوبليزون ندير اون دوبليزون في هاد لا بوزيسيون اون دوبليزون في هاد لا بوزيسيون دونك معناتها هاد لا موليكول شحال فيها 3 انساتوراسيون ومن بعدك نروح للغاست شكون الغاست نروح لو بروم الهيدروجين ما نحكيش عليه الهيدروجين كي تريسبكتي النوم دانساتوراسيون الهيدروجين النوم داتوم الهيدروجين يجي وحده ما تبقاش ما تفيريفيش الهيدروجين نروح نكمل مع البروم والازوت لو بروم اتوم دو بروم قاعد نزيد ان سبستيتيون بي ار الان وين نلقاه قاعد نلقاه في اون فونكسيون كي دايره اون فونكسيون امين ان اش 2 نزيد لامين اون فونكسيون ان اش 2 اوكي دونك هذه لا موليكول كان نروح نفيريفي النوم اتوم ديدروجين هيدروجين هنا 1 هنا 1 2 هنا 3 4 5 6 7 8 دونك
8 atomes d'hydrogène. Donc, عندي le nombre d'atomes راني donc le nombre d'atomes et le nombre d'insaturations. C'est la première molécule. باش نومي هاد la molécule باش نوميها نبدا من la fonction acide 1 2 3 4 5 et 6. Des substituants en position de bromo, en 4 amino, et le nom de la molécule c'est acide. Directement. 4 amino, 2 bromo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 c'est ex. 2 doublissants en 3 et 5 hexa qui connaît des polyennes معناتها plusieurs doublissants نزيدو hexa نزيدو a hexa en position 2 et 5 diène et en position 1 oïque. OK, en position 1 oïque. هذا لو نون تاع هاد لا موليكول. بيان سور حنا شوفوا ما غاديش نحكي على لا كونفيغوراسيون تاع لي دوبليزون باسكو اون دوبليزون كي شفنا في لي ستيريزومير دو كونفيغوراسيون قلنا لي ستيريزومير جيوميتريك اون دوبليزون تنجم تكون عندها دو كونفيغوراسيون. اوكي حنا ما غاديش نحكي على لي كونفيغوراسيون مازال ما درناهمش دونك من بعد كي ندخلوا في لي كونفيغوراسيون تولوا باسكو لا كونفيغوراسيون تاع اون موليكول تدخل في لو نون لا كونفيغوراسيون تدخل في لو نون. هنا ما غاديش نسيتي لا كونفيغوراسيون باسكو مازال ما درناهاش. نوميتري لا موليكول j'ai cité les doublissants, respecter le nombre d'insaturations, respecter le nombre d'atomes. بعد ان شاء الله كي ندخلوا في لا ستيريو ايزوميري جيوميتريك نحكوا على les configurations تاع les doublissants. هذه une première molécule